بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بصفة بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بذات بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم. يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل. يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل. يا وكيل يا دليل يا حي يا قيوم يا جبار يا غفار. يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان. يا سبحان يا مستعان يا سلطان يا أمين. يا مؤمن يا متكبر يا شكور يا عزيز يا علي. يا غفي يا زكي يا قوي يا غني يا محق يا معطي البليات. اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجاءة والوباء ومن شر السلطان الجابر وشر العين السوء. ومن رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا واحد يا أحد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. يا حي يا قيوم
بصفة بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بذات بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا دليل يا حي يا قيوم يا جبار يا غفار يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سبحان يا مستعان يا سلطان يا أمين يا مؤمن يا متكبر يا شكور يا عزيز يا علي يا غفي يا زكي يا قوي يا غني يا محق يا معطي البليات اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجاءة والوباء ومن شر السلطان الجابر وشر العين السوء ومن رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا واحد يا أحد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت